والله العظيم شوف، والله الا بكل صراحه، والله الا خصهم يعطوني انا احسن طباخ، خصني يعطوني chef cuisinier ديال احسن طباخ في العالم، حيت هاد المقادير اللي تندير بكل صراحه خصني انايا يعطوني احسن طباخ في العالم. خصهم انا يعطوني احسن طباخ في العالم. بين قد اومليطه، اول واحد في العالم بين قد اومليطه باش ندوز بها. خصني نقاد اومليطه باش ندوز بها الوجبة الغذائية. والله الا خصهم يعطوني انا احسن طباخ في هادشي ديال الطبخ المطبوخ، خصني ندي انا احسن طباخ في العالم ديال الدنيا، بطل ديال القوة. غادي نوجب واحد الاومليطه كما تلاحظون الان باش ندوز الشهيوه ديال كما تلاحظون الان. ها هي الشهيوه، غادي ندوز هاد الاومليطه. اول واحد في العالم كيدير اومليطه على المباشر. خصهم يعطيوني انا احسن طباخ ديال البطل ديال الدنيا. ما يعطيونيش انايا زعما شي احسن شاف ديال الكوزينة. اول واحد في العالم كيطبخ الاومليت على النار مهيله. غادي نجيب المقادير ديال الماء. باش كنطهي الوجبة، كنضف الصحن فاش بغيت ندير الاومليت. ها الاومليت ها هي قربت توجب، باش مني طيب ليا الاومليت كنضف هذه من الوسخ والميكروب. ها هي الاومليت ها هي قربت طيب. فين هي الملحة؟ كنملح. غادي غير ترقبوا ترقبوا، غادي نوريكم انا الاومليت ديال احسن طباخ في الدنيا. بين ما طيب ليا ديانا ما كنعرفش نهضر بكل صراحة، راه ما كنبغي نشرح، كنبغي نشرح لكم ولكن المنطق ما عنديش. علاش؟ حيت انا قاري ما قاريش، جاهل، ما نعرف ندوي، ما نعرف نتكلم كي الناس، ما نعرف نشرح كي دوك المؤطرين تيعرفوا يهضروا. انا راه ما عنديش المنطق، انا راهي تنخربق في هادشي ديال الكلام. مع كنا انا نقول سيداتي سادتي، نقدم لكم بعض المعلومات ديال الطبخ ديال البيض الاومليت تحت النار مهيله فوق الفحم، وانا هاد اللغة ما تنعرفش ليهاش. هاهي الاومليت، هاهي قربت توجب. إيه ترقبوا، غادي نوريكم الطريقة ديال الاومليت. نتسنى واحد ربع ساعة ديال الاومليت باش ما يتحرق لينا الاومليت اللي درناه هنا فوق الفحم. غادي نحضر لكم الطريقة ديال الاومليت.